السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ça va؟ الصحة لاباس؟ جيتكم اليوم بالقرنون. نقيو فيه، كي نقيوه مليح واش نديرو له؟ انا نقيو فيه، بعد واش نديرو له؟ نحكوه بالقارص كيما هاك، نحكوه بالقارص كيما هاك هكذا باش ما يكحالش. حطي نص حبه تاع القارص وحطي القرنون قدامك وبداي ديري كيما هاك هكذا، ما يكحلك ما والو، حتى يدياتك ثاني ما يكحالوش. كي تنقي عادي يديك ما يكحالوش. هيا من بعد البنات، هانا دوكا واش درنا؟ درنا البصل، درنا اللحم من تحت، درنا الدجاج، هاو الدجاج، درنا الدجاج هاوليك، ستفنا الدجاج ومن بعد ستفنا الطماطم تاع الحبه، ومن بعد واش ستفنا؟ زدنا ستفنا بطاطا، بعد عمرناها بالثوم parce que الثوم مليح والبصل. دوكا واش نديرو؟ نستفو القرون لفوق. دوكا نزيدو نستفو القرون كيما هاك، نستفو القرون مليح كيما هاك هكذا، نستفو من فوق هكذا، تجي بزاف بنين خياتي. هكذا كمية مليحة تاع القرنون كيما هاك. سي درت هكذا، درنا الفلكحه، درنا الكركم، درنا راس الحانوت، درنا واسمو تاع الجامبو، درنا باش تجي بنينه زنجبيل، درنا كلش لهنايا. واش كي نجيو نمرقو واش نديرو؟ نص كاس تاع الماء، parce que علاش؟ الطماطم هاي تطلق الماء تاعها والبصل. نص كاس تاع الماء ما تزيديش، تلقاي في الكيكوطه تاع وجه واحد البنه. وبعد نوريكم الطبق جاهز. ها هو الدواس تاعنا طاب، شوفوا شحال جا بنين الله الله، ودرنا فيه القرط الحار. شوفوا شحال جا بنين، شوفوا واحد البنه جات فيه. شوفوا la sauce كاع ما فيهاش، شوفوا غير شوية، شوفوا الله يبارك، شوفوا جربوه والله بزاف بنين. هيا بصحتكم البنات وبصحتنا.